بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبة الكرام، نحن في هذه الليلة المباركة في غروب شمس يوم الخميس وإقبال ليلة الجمعة المباركة ويوم الجمعة المبارك. أسأل الله جل وعلا أن ينفعنا بما نقول وأن يعلمنا ما ينفعنا. في هذه الليلة العظيمة المباركة أفضل عمل يقوم به العبد هو الصلاة والسلام على أشرف الخلق وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها تفريج للهموم ومغفرة للذنوب وعفو من رب غفور جل جلاله. سيدنا أبي بن كعب رضي الله عنه وأرضاه كان يقول: كم أجعل لك من صلاتي يا رسول الله؟ اسمعوا إلى هذه النصيحة النبوية الغالية وهذا الفهم الراقي العالي من هذا الصحابي الجليل كاتب الوحي سيدنا أبي بن كعب رضي الله عنه وأرضاه. لما تكلم النبي صلى الله عليه وسلم عن أهوال يوم القيامة وهذه الكربات العظيمة التي تصيب العباد يوم القيامة، في هذا المشهد المخيف المريب، قال: يا رسول الله، فهم وفقه أن المخرج والملاذ الآمن في هذا اليوم الشديد الكرب وشديد الهول هو أن يكون العبد متحصنا بالصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. فقال: يا رسول الله، كم أجعل لك من صلاتي؟ يعني كم أجعل لك من دعائي؟ عندما يرفع العبد يديه إلى ربه جل وعلا فإنه يكون في صلاة، يعني يدعو إلى الله تبارك وتعالى. فقال: ما شئت، يعني قل ما شئت، صل علي ما شئت. فقال: يا رسول الله، أجعل لك ربع صلاتي؟ يعني أجعل لك ربع دعائي؟ قال: ما شئت وإن زدت فهو خير. وقال: أجعل لك الثلث؟ قال: ما شئت وإن زدت فهو خير. قال: أجعل لك النصف؟ قال: ما شئت وإن زدت فهو خير. انظر إلى تدرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى العلا مع هذا الصحابي الجليل ومع سائر الأمة المتبعين والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، المتبعين لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم والمتبعين لصحابة النبي صلى الله عليه وسلم. قال: إذن يا رسول الله، أجعل لك صلاتي كلها، يعني أرفع يدي مبتهلا متضرعا إلى الله تبارك وتعالى: اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فماذا قال له النبي صلى الله عليه وسلم وماذا بشره النبي صلى الله عليه وسلم؟ بشر أبي بن كعب وبشر الصحابة كلهم وبشر الأمة كلها وبشر كل من يصلي عليه صلى الله عليه وسلم. قال: إذن تكفى همك ويغفر ذنبك. انظر في هاتين الهديتين المباركتين التي يؤتاهما المصلي على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. إذن يعني يغفر ذنبك ولا هم لك. الإنسان الذي يعيش وبذنب مغفور وبهم مفرج، ليس عنده هموم وليس عنده كروب، يعيش في جنة الدنيا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوا على الحبيب المحبوب صلى الله عليه وسلم.